مفاصلي بتطقطق، هو في ايه؟ تعال انا اقول لك ايه حكايه طقطقه المفاصل دي. المفاصل لما تطقطق في نوعين من الطقطقه، حاجه اسمها فيسيولوجيكال، ده ضعف عضلي، ضعف غضاريف، تاكل غضاريف. ثم حاجه اسمها باثولوجيكال، لا ده انا تاكل زياده لدرجه ان انا ابتدى يحصل التهاب في المفصل ويسبب الم. بمعنى الطقطقه بدون الم ما تقلقش قوي، بس هو جرس انذار خلي بالك. طب طقطقه بألم، لا ده انا لازم اتعالج واروح للدكتور لان احنا ابتدينا تآكل الغضاريف بتاعتي. طب ايه حكايه الطقطقه دي؟ العضلات بتاعتك هي اللي فاتحه مفصلات. شفتوا الراجل القوي ده بتاع كمال الاجسام؟ فقراته مرفوعه لفوق وكتافه مفروده وظهره راجع لورا، كأن حد شده من دراعاته من راسه. دي العضلات يا جماعه. لو العضل ده قوي مفيش احتكاك في المفصلات ولا الغضاريف عليها تآكل. طب انا العضل بتاعي مش حلو، مش ضعيف، او انا بعمل مجهود زياده فوق طاقتي، او انا الوزن بتاعي فوق الطبيعي، بقى الوزن على المفصلات بسمعها بتحك وبسمع الطقطقه دي بعيني بودني. طب النهارده تعرف ان لزوجة الغضاريف اللي فوق المفصلات دي أعلى من لزوجة التلج 5 مرات، علشان تبقى مزحلقة وحلوة خالص، بتحرك مفصلاتي ناعمة. طب حصل احتكاك في المفصلات وابتدى يحصل تآكل. من الأول هنبتدي نحاول نلعب رياضات خفيفة، بمعنى ما تزودش على نفسك. ممكن أعمل 10 دقايق مشي، 10 دقايق مش ساعة مشي، 10 دقايق مشي كده كل 5 6 ساعات، أو كل يا سيدي 3 ساعات. طب ممكن ابتدي في الجيم رياضات خفيفة بدون تحميل، بدون اوزان زياده، وما بنحبش الاوزان الزياده، وما بنحبش الرياضه فوق الطاقه. وممكن تفتح على الفيسبوك او اليوتيوب شويه تمارين ايروبكس او زومبا تخلي العضل بتاعك يفتح. طب النهارده ابتدى يحصل طقطقه معاها الم، لا لازم تيجي تشرفنا، عشان بنبتدي اول مرحله مواد لتعويض الغضاريف، تمارين بتمشي عليها بانتظام، وبعض الاحيان علاج طبيعي. وفي الحالات الشديده قوي بنضطر نتدخل بالمنظار عن طريق جهاز بنقدر نشوف منه التآكل ده ونقدر نظبطه. بمعنى لازم تعمل تأهيل عشان ترجع العضل تاني، علشان ترجع تشفي الغضاريف اللي بعد كده بتاخد وقت عشان ترجع. لو عايزين تفاصيل اكتر تابعونا على صفحتنا على الفيسبوك واليوتيوب دكتور ماجد مراد للعظام. ولو عايزين تخصصات تانية classymate.com. شكرا.